مستمعينا صباح الخير عليكم. الصباح ان شاء الله كنتمنى يكون جميل لكل مستمع مستمعات بطبيعه الحال مغاربه العالم والجاليه العربيه اللي كيسمعوا لينا كل نهار على 3w.fm.net. مرحبا بالكل. ككل اربعاء كيكون حاضر معنا البروفيسور مالك البروفيسور محمد أحسن اللي هو اخصائي التغذيه. صباح الخير. عجبك الصوت ديالي بحال هكاك اليوم؟ جيتيني ناشطه، عجبني الحل بصح ولا ديما ناشطه ماشطه ضاحكه الا حساب ياك على حساب انا كدير المشاكل كدير الفوضى دابا ياك الهاتف نقال ياك. دونك اليوم غنهضروا على العيد كيف قلتي الا مزيان. اليوم نهضروا على العيد الكبير. فاحنا غنتكلموا على العيد. ما عرفتش شكون كيعيط لك. المهم راه البروفيسور محمد أحسن راه كاين على شهاده مباشره برنامج شهاده الاسره. غنهضروا على العيد الكبير بما اننا على مقربه مابقاش بزاف. ديما كنذكروا الناس في كل هذه الفتره بانهم كيفاش يمكن لهم يختاروا الحولي، كيفاش يمكن لهم الذبيحه، الماكله اللي خاصها ياخذ، الطريقه ديال التوصيل من المكان اللي اشترى حتى لهنايا. كنعرفوا ان كل مره كيتزادوا ناس جداد اللي يلا اول مره حتى هما كيمشيو باش كيشريو الحولي. يعني كاين بزاف ديال الحويجات غنشوفوا معاهم. كاين بزاف ديال النساء تحيه ليهم اللي حتى هما كنشوفهم تبارك الله كيمشيو كيشريو الحولي وكيعرفوا فريمون يعرفوا يختاروا. ما مشيوش دائما في الكبوريه وفي الكرون ولكن نشوفوا في الكيفيه هنا ماشي في الكميه. اكيد مرحبا بالاسئله ديال المستمعين والمستمعات اللي يقدروا يتواصلوا معنا دائما على الارقام ديالنا 0522 36 10 36 او 36 05 36. بعد غنمشيو جميع دائما لجو المسابقات والمطبخ ديالنا اللي كيهديكم دائما منتوجات مميزه من خلال التواصل على 0675 32 03 03. ثم كنختموها بالجمال والوصفات الطبيعيه. اما دابا سنمشيو الاولى فقراتنا. صحتك اهم دابا في شهاده الاسره على شهاده فام. اهلا بك بروفيسور. اهلا وسهلا. لاباس عليك؟ راك لك تدي الفوضى هذا النهار ديال الفوضى وصافي. مرحبا. شريتي الحولي ولا مازال؟ شريته تبارك الله عليك. امتى شريتي؟ انت كتعلف يعني كتاخذ. انا عندي الخروف ديالي من شحال هادي؟ هذا عام هو عندي انا. دونك انت من العام هذا كتشري خروف؟ غير كيدوز العيد كنكون انا موجد الخروف ديالي باش كتشري خريف كيولي خروف. بالصحه والراحه سيدي ان شاء الله. هنا كاين بزاف الناس اللي ملي كتوصل هذا الوقيته ديال العيد العين كتحتار. يعني ان كنمشيو تبارك الله كنمشيو نشوفوا عند الناس اللي ربما عندهم هما الخرفان ديالهم فكنمشيو كنلقاو تبارك الله باحجام اللي هي مختلفه. وحنا ديما المغاربه العين ديالنا كبيره يعني قد مخ تشوف عيني قد ذكرها كبار. كنمشيو كنختاروا ان الحولي خاصو يكون كبير. السيده المغربيه كاين السيدات اللي كتقول خاصو يكون بكرونو الا ما كانش ما بغيناش سيدي. كل وحده شنو الغايه اللي كتشوف في الحولي. ولكن حنا معك ديما كنحاولوا اننا نشوفوا اشنو هما المميزات اللي خاصها توفر في الخروف ديال العيد. صافي ذبيح عظيم يعني ان خاص يكون شي حاجه اللي هي مزيانه ماشي العظمه في الكبر ديالو ولكن العظمه في انه يكون معلف مزيان، ان يكون اللحم ديالو مزيان، ان دائما الانسان يشوي واحد جزء منه للصدقه. يعني كاين بزاف ديال الحويجات هنا. اشنو هما الاساسيات اللي خاصها توفر في الحولي وكيفاش الرجل المغربي او المراه المغربيه او العربيه كذلك كيفاش يمكن لهم يمشيو يختاروا الحولي المناسب؟ شكرا الاخت جميله الله يبارك فيك. انا هذا الموضوع اللي تار وخاصه جا في الوقت ديالو وجا في الوقيته اللي اغلب دابا الناس كيتجهوا باش انهم يشريوا الخروف ديالهم. فاول حاجه خصنا ناخذها في البال ديالنا كيمشيو دابا يشريو دابا قبل ما يخسروا الفلوس في العطله باش نكونوا واضحين. وخاصه انه الان واحد القضيه اللي خصو يعرفوها المغاربه والمستمعين لينا الكرام وانهم الان ما كيمشيوش يشريوا الخروف، كيمشيو يشريوا الهديه لله سبحانه وتعالى. ونعم بالله. فلما كيعرض عليك شي واحد لشي مناسبه اشنو كدير؟ كتمشي تسارى واحد 6 ولا 7 ديال المحلات باش كتختار احسن هديه اللي غتقدمها لذاك السيد اللي عرض عليك. فالهديه اللي غتقدمها لسيدي ربي اول حاجه خص غير في الشوفه ديالها تكون ممتازه. ثانيا
دابا غنشري الخروف، وغالبا كان وعلاش شرط لهذا الموضوع هذا، وهو انه معظم الناس اللي كنعرف كاين فيهم نساء مطلقات، وكاين نساء اللي توفوا الارامل ومساكن كيمشيو للسوق ما كيعرفوش يميزوا، ما كيعرفوش يختاروا الخروف. فاليوم غادي نحاولوا نبسطوا الطريقه اللي غتخلي المراه والراجل واي نوع من الناس اللي ما كيعرفوش يشريوا الحولي يعرفوا يشريوه. ممتاز. فالخروف لما كنبغي نشريه عندي 3 الوقفات: وقفه اماميه، وقفه جانبيه، وقفه خلفيه. وقفه اماميه يعني قبالة الراس ديال الخروف. وقفه جانبيه بمعنى الخروف كيولي انا واقف وكيبان لي الجنب ديالو، يعني الكريشه والرجيلات. والوقفه الخلفيه كنجي جهه الديل ديالو. بالنسبه للوقفه الاماميه، جهه الوقفه الاماميه كنشوف الخروف العين ديالو، كنقلبها، خصها تكون بيضاء. داك البياض ديال العين تكون بيضاء، ما فيه لا لون رمادي ولا لون قهوي. وهذوك يعطوني اشارات على اساس انه الحمد لله الكبد مزيان، وكذلك حتى المكونات ديال الجهاز الهضمي ممتازه. ثم كاين كذلك كنشوف الانف ديالو، الا كان كيسيل بداك المخاط، الا كان كيسيل كنقول بان راه عنده مشكل في الجهاز التنفسي ديالو من الرئه وانتهى هبط لتحت. ثم كنمشي للاسنان ديالو وكنحل الفم ديالو. الا لقيت سنينان ديال الفك السفلي الا لقيتهم كلهم قادين كنقول هذا الخروف ديال ولد العام. الا كانوا 2 سنينات كبار على خوتهم كنقول هذا تني. الا كانوا 4 سنينات كبار على خوتهم كنقول هذا رباعي. الا كان 6 سنينات كبار على خوتهم كنقول هذا سداسي. والا كان كثر كنقول هذا جامع. هذا جامع كيسموه زعما جامع كل شيء. جامع يعني هادو كيخليوني اولا نعرف النوع ديال الخروف، واش الخروف مازال فيه ما يتكال او لا. فإلا كندخل كنقولوا حنا واش فتي ولا كبير يعني. ايوا من سداسي الفوق كيبداو المشاكل. يقدر يتعطل، ماشي اللحم ماشي بنين، وانما يقدر يتعطل في الطياب ديالو. واخا تبارك الله السيدات المغربيه تلقاو لاستيس باش انه يطيب هو العظم ديال التمر وهذا تبارك الله زعما صافي الحمد لله. ولاو كيلقاو لا مشات الخروف ما كنلقاو ما نديروا ديك الساعات. اذا هادو الطرق ديال الاختيار الاولي ديال الخروف من الواجهه من الوجه ديال الخروف ديالنا. دوك العينين والانف والسنان ديالو. ثم كنمشي للخلف ديال الخروف وكنمشي نشد الديل ديالو. كنحسب الفقرات 1 2 3 ما بين 7 و10 الفقرات، تما فين كنحاول نحط يدي على داك السنسول ديال الخروف. فإلا الصباع ديالي شدوا العظم ديال السنسول ديال الديل زعما واش الا تلاقاو وقاسوا العظم كنقول بان داك الخروف ما فيه لا لحم ولا شحمه. الا درت يدي علاش ما تيبانش من الهيئه ديالو يعني؟ لا هذا كاين شي اشياء اللي ما كيعرفهاش سميتو كتولي تعرفها بهاد لي زاستيوس هادو. يلا الا شديت بهاد الصباع ديالي واللحم ما خلانيش نقيس العظم ديال الديل ديالو كنقول الحمد لله الخروف راه ملحم. الا قصت ذاك المكان واللحم ما خلانيش نقيس الدول ديالو ومزيته الدنيا مدهونه كنقول هذا فيه اللحم وفيه الشحمه. دونك بلاتي نعاودوا هذه لان هذه اللي غيمشيو لها بزاف الناس انهم لان سهله في الاختيار سهلة. يعني دونك كنمشيو لجهه الديل ياك كنحسبوا دوك الفقرات حتى ل 10 الفقرات من 7 ل 10 من 7 ل 10 اي بلاصه من 7 ل 10 يعني في التاسعه او في الثامنه كنديروا اليد ديالنا تلاقاو لينا الصبيعات ديالنا بزوج وقاسوا العظم ديال الديل راه ما كاين لا لحم ولا شحمه. الى اللحم ديالو وإلا اللحم ديالو ما خلانيش نقيس العظم ديال الديل كنقول راه الحمد لله راه ملحم. وإلا لقيت البلاصه اللحم ما خلانيش نقيس العظم ديال الديل ومزيته المكان كنقول راه معظم فيه اللحمه فيه اللحم والشحمه مزيان. وبالتالي الا كان ميدم بزاف كتقول هذا مشحم من ديباري للناس اللي ولو انني عندي انا تحفظ على القضيه ديال مشحم ولا ما مشحمش لان هذيك الاكذوبه التاريخيه اللي كيقول لك ودي الشحمه كدير الكوليسترول الشحمه كدير كذا والشحمه كدير كذا. ولكن الناس دابا ولاو تيعرفوا يعني ان في الخروف ان مني تناخذوا الخروف وكيكون مشحم كياخذوا الناس واحد كل واحد كيفاش كيدير الشحمه ديالها يعني انا ما كتكلش كلها دقه واحده يعني صح. انا كتقسمها اللي ديال بولفاف اللي ديال كيخبعوها يعني كتاخذ من
عندنا غير كميات اللي هي بسيطه باش اننا كنعمروا بها شي حاجه، يعني ما كتكونش في النهار من الحلقه ديال اليوم غادي نحاولوا نبسطوا الامور الى درجه ان كل مغربي ومغربيه ونختموا اليوم، لان ما بقاتش عندنا حلقه واحده اخرى، فهمت. ثم عندنا الوقفه الجانبيه، كنشوف الخروف واش الظهر ديالو مسطر مستوي بحال شي مسطره. الا كان الظهر ديالو مسطر كتقول بانه الحمد لله هذا الخروف هذا الاصول ديالو ويعني والوراثه ديالو كلها نقيه. وكتقول المول الخروف طلق داك الخروف. الا غير طلقوا طار كتقول بان الحمد لله الحلوف الخروف الخروف راه تبارك الله سقطت ساهوا اذا الا تحرك دونك كنقولوا الحمد لله ولا الخروف راه مزيان نشيط دونك الحمد لله داخليا ما عندوش مشاكل صحيه. فهادو هما ثلاثه الوقفات اللي كتخليني نعرف نختار الحولي ديالي وكنتهنى على اساس انه ما يتلفني البايع، ما يتلفني واحد اخر، ما يتلفني حتى شي حد. الان عندي جميع الوسائل. بعض المرات كنتلفوا راسنا، يعني الانسان ملي كيوقف يعني عينه كتحير صراحه، كيبدا يشوف تبارك الله بزاف ديال الخرفان والانواع والاشكال وهذا كيبدا يقول هذا عاد كاين الناس اللي كيمشيو على حسب القدره الشرائيه ديالهم. اول حاجه كديرها شوف عينك شنو بغات. ما عمرك تقول اودي هذا زوين ولا هذا غير بالشوفه، لا شوف عينك شنو بغات. لما تشوف عينك مشات لواحد الخروف عاد نجي نقلبه. ممتاز. الا كانوا في هاد لي كريتير اللي تكلمنا عليهم فنغامر، لان العين ارتاحت وكذلك تقليبه اعطتني نتيجه ممتازه. ولا كان العكس ديك الساعه كنتخلى عليه ونمشي نختار واحد اخر. اجي نذكروا بهاد المسائل هذه باش الناس تبقى عاقله عليها. دونك اول شيء ملي نمشيو نشريو الخروف كنشوفوا اولا شنو عشقات العين ديالنا ياك رقم واحد. بالتالي كنمشيو قلتي كنقلبوا من ثلاثه ديال الجهات. الجهه الاماميه يعني الراس ديال الخروف كنمشيو ديريكتوم للسنان. العين كنشوفوا انها خاصها تكون بيضاء، ما خاصهاش يكون فيها لا صفيره لا حتى شي حاجه لا والو. ثانيا ان المنخر ما خاصوش كان فيه حتى شي مخاط، واخا انا كنشوف بزاف د الخرفان فيهم هاد المساله هادي. خاصو يكون ناشف من الاحسن. خاصها توفروا هاد المسائل كلها في الوجه، او لا ماشي الا كانت مثلا المخاط كاين في الانف ولكن العين بيضاء وسنيناتهم هادوك معليش ياك. سنان قلنا كنشوفوا واش الا كانوا مقادين كنقولوا اذا كانوا كلهم بحال ولد العام جوج سنان خالفين 2 4 سنان رباعي 6 سنان سداسي فوق يتسمى جامع. من بعد قلتي كنمشيو لجهه الذيل. دونك كنحسبوا الفقرات، الفقره من 7 حتى ل 10 بيناتهم كنقبطوا بيدينا تقبطات البليد ديالنا تلاقاو بين الاصابع، سيتادير انه ما فيه لا شحم لا لحم. ما حاولنا نقبطوا ما تلاقاوش الاصابع ديالنا دونك باللحم الحمد لله. ما تلاقاوش الاصابع ديالنا دونك فيه زيت يعني ملحم ومشحم. وعاد من بعد قلتي كنشوفوا الوقفه الجانبيه خاصو يكون مستوي، يعني الظهر ديالو مقاد يعني بحال كيف قلتي بحال المسطره، وبالتالي كنخليو صاحب الخروف انه يطلقوا باش نشوفوا تبارك الله الرياضه واش رجيلاته خفاف ولا لا. دونك هذه الطريقه الاساسيه باش ان الانسان يختار الخروف ديال العيد. اكيد غنشوفوا امور اخرى في التوصيله حتى للدار اشنو خاصنا نعطيوه. عاد ديك الساعه تنشوفوا الذبيحه ونشوفوا بزاف ديال الحوايج. واكيد مرحبا بالاسئله ديال المستمعين والمستمعات دائما على 0522 36 10 36 او 36 05 36. مازال حاضر معنا البروفيسور محمد أحسي اللي هو اخصائي في التغذيه كذلك، وكنتلقاو مكالماتكم على الارقام ديالنا 0522 36 10 36 او 36 05 36. كنتمنى ان تكون في صلب الموضوع ديالنا اليوم اللي هو الخروف ديال العيد. شفنا اول شيء كيفاش يمكن لنا نختاروه، كيفاش يمكن لنا نتجهوا حنا للسوق واننا نشريو ويكون الاختيار ديالنا سليم. اكيد غنمشيو لنقاط اخرى. حنا دابا شرينا الحوليه سي احسن ياك، غنديو دابا للدار. كاين الناس اللي عندهم ظروف مواتيه باش انهم يديو عندهم الدار، كاين الناس اللي كيديو الفنادق ديال الخروف، كاين الناس اللي كيديوه يعني كيخليوه عند السيد اللي شراوه من عنده. هنا فهاد الطرق كلها اشنو الاصلح وشنو كيفاش يمكن لنا نحافظوا على الخروف ديالنا والصحه ديالو؟ هو احسن طريقه هو ان الخروف يبقى مع خوتو. زوينه. كل ما بقى مع خوتو كيبقى داك لو ستريس ما كيعيشوش. وكتجيبو حتى الليله ديال الذبيحه وكتخليه في داك النهار، تخلي عندك واحد 24 ساعه ما بين الذبحه ديالو وما بين يعني الوقيته اللي غيوصل فيها. يعني الا كنا غنذبحوا مع جويه السعود يعني مع التسعود ديال الليله يقبل يجي لعندي الخروف. علاش؟ لان غيكون عندي واحد المجموعه ديال الامور والترتيبات اللي غادي نقوم بها باش نوجدوا الليله ديال الذبيحه. اذا هذاك الخروف نخليه حتى الليله ديال العيد كما قلت لك مع خوتو، وفي الوقيته اللي غادي نبغي نجيبو ما نحاولش ندير ليه شي اشياء اللي غتدخلو في العمليه ديال لو ستريس.
بحالاش؟ اولا فاش كتجي كتجرم بعدا من عند خوتو، غير ديك الفرقه اللي غتفرقوا مع خوتو ديجا فيها ان بريمي ستريس. ثانيا كتجي وكيبقى يزربانين باش يحطوه دغيا فوق داك الكروسه ولا هذاك الترونسبور اللي غيديو فيه، كيخطفوه بواحد الخطفات وداك الشيء وكيزيدوا يستريسيو فيه. وعاد فاش كيشدوا داك الرجلين ديالو بربعه بهم وكيزيروا بواحد الحبل حتى كتقطع فيه الدوره الدمويه ما كيبقاش يتحرك. فرقتي على خوتو، جريتيه بطريقه غير عاديه، ثم ربطتيه بواحد الربطه اللي ما كاينش فيها شويه ديال الرحمه. النتيجه هو ان داك الخروف مسكين كيدخل في واحد لو ستريس انكرويابل، والدوره الدمويه ديالو كتوقف، والجهه ديال الرجلين ديالو بعض المرات كتولي زرقاء. علاش؟ لان الدم ما بقاش كيتسرى في ديك الاماكن. ولكن الناس ملي كيربطوه يعني كيربطوا خوفا باش انه ما يهربش، او لا خوفا باش انه ما يطيحش ليهم. وثاني شيء ديك الربطه راه كتكون غير واحد المده اللي هي بسيطه على ما يوصل للمكان، يعني ما يمكنش يخليهم محلول. يعني هو الخروف كيبقى كيف ما كان الحال مخلوق طبيعه الحال الانسانيه لابد منها، احساس وعنده يعني حتى هو كيف ما غير هو ما كينطقش باش يقول لكم احاولوا عليا، ولكن راه داك الحركات اللي كيقوم بها كيبين بانه انا ما راضيش على هذا الوضع اللي كديروا معايا. كاينه طرق اخرى باش نهزو. مازالين كنتكلموا على الخروف ديال العيد وكيفيه الاختيار ديالو. اكيد حتى الامور كيفاش يمكن لنا نديوه من المكان ديال اللي شريناه حتى المكان اللي غنوضعوه فيه رفقه البروفيسور محمد أحسين اللي هو اخصائي في التغذيه كذلك. مرحبا دائما بالاسئله كل مستمع ومستمعات اللي كنتمنى انها تكون في نطاق الموضوع على 0522 36 10 36 او 36 05 36. قلتي كاين طرق اخرى كيفاش يمكن لنا نديو الخروف ديالنا بسلاسه يعني. احسن طريقه وهو الخروف يكون غادي واقف على رجليه. نعم. نهزوه واقف يتمشى معنا. لا ماشي يتمشى، راح كنشوف ناس انا كيتمشى معاهم الخروف. تهزيه في داك لي تريبورتور ولا تهزيه في داك شي كروسه ويبقى واقف على رجليه مربوط من جهه الكرون ديالو، وهذا وكتبقى غادي به كيبقى واقف مزيان. ما كندخلوش في داك لو ستريس. وبمجرد ما غادي ندخلو في لو ستريس كاينه الامكانيه ديال ان الغده الكرداريه ديالو تنتج ليا دي زورمون دو ستريس، وهذوك لي زورمون دو ستريس كيكونوا دي زورمون اللي كيتسموا كاتابوليزون، كيبقاو يديغراديو في المكونات ديالو، ولا ديغراداسيون كتعطيني دي سبستانس توكسيك، وغتقدر تكون هذوك لي توكسين اللي غيتجمعوا ليه مع واحد المجموعه ديال الامور غادي نشوفوها من بعد، ديال في الوقيته ديال الذبيحه والوقيته ديال السلاخ والوقيته ديال الغسيل ديال داك المكونات الاحشاء ديالو ممكن تزادوا عليها، وكيعطيني ان برودوي اللي في النتيجه ديالو غير كناكلو كيدير ليا الدياري. وداك الشيء علاش كنشوفوا الامه ديال سيدنا محمد كتكون مستفى عند لي فارماسي، كلشي كيقول لك ودي راه جاتني اسهال جاني اسهال، واللحم ما خصوش يكون يدير الاسهال، حيت بزاف الناس كيقول لك لا راه واقيلا كثرت منه او لا كليتو ما طايبش مزيان. ديما كنقراو تبعيرات. هذا هو المشكل. المشكل هو انه ممكن هاد التصرفات ديالي اللا شعوريه هي اللي كانت وسيله ديال انني ندخل في الرعب وواحد المجموعه ديال المشاكل داخل الجسم ديال الخروف اللي كانت النتيجه ديالها انتاج سموم بواحد الشكل كبير اللي بمجرد ما تحطت لي في الكرش ديالي انا عطاتني اسهال. ممتاز. اذا في القضيه ديال التنقل ديال الخروف خصو يكون بهذه الطريقه هذه، الا مثلا شي واحد كيقول لك اودي انا جايبه في الطوموبيل ديالي. حتى الا كنتي جايبه في الطوموبيل ديالك اولا غتنعسوا على الجانب الايمن، والرجل اللي عندها العلاقه مع القلب ما تربطش. كنربطوا غير 3 ديال الرجلين، وكنحاول ما نربطهمش مزير باش ما يكونش واحد الاختناق ديال الدوره الدمويه، وكنخليه منفس وكنتمشى كل ساعتين كندير حبسه ونوقفوا يتنفس ويتمشى، عاوتاني نكمل الطريق حتى كنوصل به الى سورتو عندك الناس اللي عندهم الخروف في اماكن بعيده. وبهذه الطريقه الا مشيت اولا جبت الخروف بدون ما نكري ليه واحد لو ستريس في الترونسبور. واخا المساله المواليه وهو لما كيجي عندي للدار وخليته غير ديك المده ديال 24 ساعه، في ديك 24 ساعه كنصومو. نعم. ما نعطيه حتى شي حاجه، حيت كيقول لك ملي كتجيبو ما خاصكش تعطيه شي حاجه ياكلها. وكاين اللي كيمشي كياخذ داك التبن ديال الفصه ولا التبن الاخر ويجيب ليه حتى هو كيقول لك باغي نتهلا فيه. لا الحمد لله راه كلا فاش كان في الكوري شبع فاش كان. دابا غادي نهيئوا الموسم ديال الذبيحه. دابا الناس اللي مثلا تيجيبوه 4 ايام 5 ايام حتى قبل، دونك هذوك خاصهم يعطيوه ياكل. دونك حتى الليله ديال هذيك اللي كتفصل ما بين ديك 24 ساعه تقريبا خاصنا غير نقصوا الماكله او نحيدوها له باش يلا نهائيا. ممتاز. كنقيو المكان ديالو، وبمجرد ما كتحبس ليه الماكله
كتشوف غير كيرمي داكشي اللي فكرشو كيبدا يرمي وحنا في صالحنا ان داكشي اللي فكرشو يترمى وكنعطيه يشرب. فالشرب حتى هو كيعاوني على اساس انه كينقي الجهاز الهضمي يخوي من داكشي اللي كاين فيه، و ميم طو كينقي حتى الدوره الدمويه كتولي عندي نقيه، وكيولي الدوره الدمويه مميعه باش في الوقيته اللي غادي نذبحوا الخروف غادي يطير في سميتو في الدم ديالو غيخرج بسرعه. وبالتالي غادي نكون انا مستعد باش انني نكون غادي ناكل اللحم اللي في الجوده ديالو غتكون في المستوى العالي. مزيان. ياك هذه من بعد هذه من جبناه للدار ونقصنا عليه الماكله وعطيناه الماء وكذا وغيره. شنو الامر التالي من بعد؟ كتجي الوقيته ديال انني غادي نوجدوا الذبيحه. واخا في الوقيته اللي غادي الليله ولا غد ليه؟ في الليله ولا غد ليه؟ لا غد ليه. واخا في الوقيته اللي غادي نذبحوا، ولكن الخروف انا ديجا كيكون عندي امل ديال انني شريتهم عند واحد السيد اللي ثقه. علاش ثقه؟ لان موكلوه مزيان، العلف ديالو نقي، واخد النسب ديالو ديال البروتينات وديال السكريات اللي غتعطيه الطاقه باش يساهم في البناء ديالو، وتعطيه بروتينات واحماض امينيه اللي غتكبر العضلات ديالو وتعطينا شيء من الدهون اللي احنا محتاجين ليها. احنا كنناقشوا على اساس انه هذا الخروف ما مرش من شي حاله من حالات الغش اللي راكم سمعتوا فيها في محطات متعدده، على اساس الناس كانوا كيوكلوه واحد المجموعه ديال الامور غير مرغوب فيها. كانوا كيوكلوا الخروف شي الكينات ديال الحمل، كانوا يعني يوكلوا الخروف واحد الكينه اللي كلشي كيعرفها اللي هي دردك، كانوا كيوكلوه كذلك دي سيرو، كانوا كيوكلوه. هذا السنه يكون فريمون ما يكونوش هاد المشاكل. لا وكيف عطيتي الطريقه ديال الاختيار ربما ديال الخروف ربما تتبين، حيت حنا كيف قلت لك العين ديالنا كتكون كبيره فكنمشيو للاحجام ما كنمشيوش، ولكن الطريقه اللي عطيتي ديال ان الانسان غيقلب بهذه الطريقه جو بونس كفيله باش انها توري واش بجوده او لا من البدايه. وفي هذا الاطار هذا كان لنا لقاء مع الاخوان ديال لونسا. دابا غنتكلم معك بشابو واحد اخر ان طونك رئيس ديال جمعيه حمايه المستهلك. طلبنا لقاء مع الناس مع الاخوان ديال لونسا وجلسنا معهم باش نشوفوا الترتيبات اللي كيقوموا بها في هذا الاساس هذا، والحمد لله كانت هناك واحد المواكبه عجيبه جدا لهذه الايام ديال الخروف. وبالتالي انه هذوك كما كيقولوا هاد التصرفات اللا مغربيه اللي كيديروها بعض الكسابين حاول الضبط ديالها في واحد المجموعه ديال النقاط في المغرب، وقالوا لنا بان كان هناك نقاط في الغرب وكان هناك نقاط اخرى اللي تم يعني التوقف ديالها، بل الامر ديالهم مشى الى غايه ان يعني ابعاد كبيره وكبير جدا باش نوقفوا هاد لي زيموراجي اللي ممكن انها دخل اختلال. شنو هو الذنب ديالي؟ ان النهار اللي غادي نذبح الحولي نلقاه كله زرق، او النهار اللي غنذبح الحولي ديالي غنلقى الكبده ديالو كلها مشات، الريه ديالو كلها مشات، الاحشاء ديالو. وحنا كنعرفوا بان العيد الكبير ديالنا هو الكباب، هو الشوا. راه الا داز لك النهار بلا شوا كتقول بان العيد مشى ليا. فهاد الامور كلها الترتيبات كلها كنحاولوا على اساس ان كل المغاربه ان شاء الله يلقاو الكبده صافيه ويلقاو الريه صافيه ويلقاو القلب صافي ويصابوا الكباب ديالهم بالشكل اللي موالف كيصاوبوه ويعيشوا ديك الاجواء ديال العيد وهما فرحانين، ماشي هما القلب ديالهم مقبوض. وخاصه ان المراسلات اللي كانت كتجينا في السنوات الماضيه زعما مساكن الناس الحولي كان شاريه ب 90,000 ريال كله لاحو في سميتو في لا ديشارج بيبليك، شاري باثمان باهظه وفي الاخير لاحو في لا ديشارج بيبليك. فلهذا ارتئينا انه نخصوا حلقات يعني قبليه اننا نفيقوا فيها الناس على اساس ها كيفاش يمكن لي نتعامل مع الخروف، وها من خصني نشري الخروف وما الى غير ذلك. باش كتولي الثقه وكيولي حتى الضمير يعني كيلعب واحد الدور اللي هو كبير يعني ماشي هذا الامر ديال احياء الضمير هو هذه المحطات هما اللي كنحاولوا نحيوها. راه كون اي واحد عطيتيه الحولي ديالك راه مسكين ما عارفش لما كتعطيه الحولي ديالك بحال اللي كيقول لك هاك صحتي دير فيها ما بغيتي. تصور لما نعطيه انا اشياء اللي تكون ممرضه وانا عارف بان ذاك الخروف انا ماشي هذاك هو البناء الحقيقي ديالو، وماشي هذاك النفخ اللي كاين فيه ماشي هو حقيقي، بل النفخ جاء من جراء استعمال واحد الامور مشينه. باش نكونوا صريحين يعني انا الانسان انني غنمشي نشري عنده المره الاولى وغيصدق لي داك الخروف بطبيعه الحال غنرجع عنده المره الجايه وغنجيب معايا ناس اخرين. يعني خاص الانسان يفكر بهذه الطريقه، يفكر انني كنعطي ثقه كنعطي وجهي
بهذا المعنى هذا، انني ملي غنمشي وغنبيع خروف اللي هو معلف تعلاف اللي هو طبيعي تعلاف اللي هو خاصو يكون الحولي صدق مزيان الدواره خرجت مزيان، دونك داك الانسان غيبدا يقلب عليك المره الجايه يشري من عندك، غيجيب معاه ناس اخرين راه شريت الحولي من عند فلان راه صدق ليا، دونك نمشيو على هذه الطريقه هذه باش تمشي. دونك نمشيو رساله واضحه كنتمنى انها تكون ترسخات في الاذهان المستمعين والمستمعات كاملهم. نمشيو دابا جبنا الذبيحه اشنو خاصو يدير، شنو هي الامور اللي خاصها تخاد حتى بعين الاعتبار؟ الذبيحه عند الذبيحه كان هناك عاوتاني مشكل كبير. نعم. كتلقى واحد 3 ولا 4 ديال الناس مدابزين باش يشدوا الحولي ويطيحوه وهذا باش يذبحوه. يلا يلا وسورتو ولا كان واحد الحولي كبير. نعم. فان شاء الله غادي هاد الايام غادي تظهر شي اشياء في هذا غتبين لكم بان الخروف ممكن يكون بس يعني حليم يعني ولين ومستعد يقول لك ودي دير فيا ما بغيتي. بمجرد ما لما كتوصل حدا الخروف كتقبلوا القبله باش تحطوا على الجانب الايمن وكتمشي لجهه الودن ديالو وكتقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. ترددها حتى كيولي داك الخروف مسالم. ممتاز. وممكن تهبطوا بوحدك وتطيحوا، وبالتالي كتجيب داك يعني الجنويه وكتكون ماضيه مزيان باش ما تمحنوش مسكين. كتهبط ديك الهبطه الاولى ما كاين معاك لا 4 ديال الناس ولا 6 ديال الناس، وهذه يعني ماشي مره واحده اللي جربتها ولا مرات متعدده جربنا هذا الامر هذا. وكيولي لك داك الخروف اللي قبل في واحد الحلقه من الحلقات شدوه 2 تبارك الله ديال الشباب تبارك الله قويين بقى كيزعزع فيهم تطيحهم ب2. نعم. كنقسم لك بالذي لا اله الا هو لما قريت عليه باللين هو يعني. لما قريت عليه قلت لدوك الشباب اللي طيحهم حيدوا من حداه وبقى مسكين مسالم. وحطيت عليه ديتها وجبتها حتى قلت له قم والتحق باخوتك عاد ناض مشى في حاله. بمعنى انه سبحان الله لما اسمع الكلام ديال الله هو يقول لك بما ان الامر فيه كلمه الله سميتو استسلم وكتذبحوا. نعم. لما كتذبحوا اشنو كيطرا غنذبحوا فقط باش يبانوا لي دوك 2 الاوداج كيخرج الدم منهم. علاش؟ لان كان هناك خطا كيقوموا به واحد المجموعه ديال الدول كيقطعوا الراس ديال الخروف ديريكت، وهذا خطا. هو خاصو يتركل شويه ياك؟ لا بعد اولا ما نقطعش السنسول. علاش؟ في الوقت اللي كيتقطع سميتو داك الاوداج الدم ما كيطلعش للراس. فاش الدم ما كيطلعش للراس كتجي اشاره كتمشي من الراس الى غايه الغده الكظريه فوق الكلاوي ديال الخروف. كتقول راه ما كيوصلنيش الدم الى الغده الكظريه كتصيفط هرمونات الى القلب. كتقول راه الدماغ محتاج كيطلب الدم والقلب كيولي هذا يدير ضربات القلب يرفعها حتى ل 180 دقه باش هذاك الواجب يكون كبير ويطلعوا للدماغ. ما حد هو كيضرب باش يوصل الدم الى الدماغ والدم كيخرج كيتلحف بزاف. هي داك فاش كيتركل فاش كيبدا يتركل هو الاشاره كتجي من الدماغ عبر السنسول اللي كاين فيه واحد المجموعه ديال التيارات اللي كتمشي الى غايه الغده الكظريه. الغده الكظريه كتهضر مع القلب والقلب كيحاول يدير العمل ديالو وكيرفع من الضربات ديالو باش الواجب يكبر. ما حد الواجب كيكبر والدم كيتلح في الزلقه، ما حد الواجب كيكبر والدم كيتلح في الزلقه حتى لواحد الوقيته الدم كله كيترمى في الزنقه. الدماغ ما كيوصلش الدم وكتولي الجسم ديال الخروف اصبح خالي من الماء. نعم ياك تفضل. احنا دابا سالينا المساله ديال هذا خلينا الخروف حتى سال منه الدم. داكشي علاش كنقول لك ودي خليه ما تبقاوش في الوقيته اللي يكون كيفركل ما تشدوا ليه، لان كاين عاوتاني واحد المجموعه ديال الناس كيقول لك ودي لا خلينا يفركل كيوسخ لينا كاع الدنيا بالدم. لا، وهذيك هي الوسيله باش انه غيتخلص من داك الدم اللي كيكون عامر بالميكروبات. وبالتالي لما كنتخلصوا من داك هذا لما كنتخلصوا من داك الدم كيولي اللحم مهيأ لانه يؤكل خالي من الجراثيم، خالي من المواد السامه، خالي من كل الاشياء اللي ممكن تكون لها انعكاسات سلبيه على الصحه ديال الانسان. مزيان. ثم كتجي المحطه المقبله اللي هي السلخ. ياك كنقطعوا دابا الراس هذيك الساعه ممكن تقطع الراس غير يسالي لا سميتو ممكن تقطعي الراس. لا كنمشيو للمساله ديال السلخ فاش كنبغيو نسلخو كنشدوا داك المغزل وكندخلوه في جهه الرجل اليمنى ولا اليسرى ماشي مشكل وكنبدا نفخ. هاد القضيه النفخ
بالفم سليمه ولا غير سليمه؟ لا غير سليمه، غير صحيه. في الوقيته اللي انا كنفخ بفمي انا كيكونوا عندي ميكروبات، وهذوك الميكروبات انا وياهم مصاحبين، وانا وياهم عندي معاهده ديال صلح. هذوك الميكروبات شكون اللي ضمن في الوقيته اللي غنفخ ونحطهم في داك في الخروف؟ شكون اللي ضمن بانه الوليدات ديالي ما ولا لا؟ الزوجه ما غتاثرش، الوالدين ما غيتاثروش. هادو كلهم كيقول لك اودي الان راه كاين واحد المجموعه ديال عاوتاني الامراض اللي كتجي في ديك الايام ديال العيد، يكون السبب ديالها ممكن ان هذاك الميكروبات الجراثيم اللي حطيتي نتايا هما اللي لما انتقلوا للوليدات ديالك ما قدوش. انت درتي كانت عندك معاهم معاهده صلح، ولكن هما ما موالفينش عليهم، ممكن انهم يطيحوهم مرض. فلهذا شنو كنفضل كناخذوا ديك البومبا اللي بها كتهز غير الريح ديال الهواء، وهذاك الريح ديال الهواء اصلا ما كيكونش عامر بالجراثيم. حنا كنعيشوا انا جالسين انا وياك في الهواء الحمد لله، كنفخوا بالبومبا احسن. ديك البومبا كتنفخوا، وبالتالي كنهبط كنطيح الهيدوره ديال داك الخروف، كنسلخوا وكيدوز بامن وامان. مزيان. احنا دابا سلخنا حيدنا الهيدوره، دونك اجي دابا الدواره غادا ما عندي ما يتسالك. راك دابا كتشوف راسك بحال راك حاضر الذبيحه يعني صراحه الله يرحم لي ربه. كتهبط على سميتو البطن ديال الخروف، كتحلو. اول حاجه كتحيد المصيرنات ديالو وكتربطهم، لانهما اللي كيكونوا عامرين بواحد المجموعه ديال المواد الغذائيه وميكروبات. هذوك الميكروبات تقدر تكون فيهم اشياء اللي خبيثه شيئا ما. كنشد واحد الطرف ديال سميتو، كنقطع البدايه ديال داك المصران وكنعقدو وكنحطو فوق شي بانيو، ومن بعد كنجر المصران بشويه بشويه حتى كيتحيد داك المصران كامل. ثم كنمشي الى فم المعده، كنبقى تابعها حتى للراس ديالها ونحيدها ونحطها، ونمشي من الاحسن داك الشيء اللي بقى في الدواخل ديالها يترمى مباشره في يعني في كيتهز دقه وحده القمامه، وعاد كنمشي نبدا في العمليه ديال الغسل. ومن قبل كنحيدوا الكبده الريه، ومن قبل كندير واحد العمليه اخرى، كنحيد داك سميتو الشحمه اللي كتكون هي الاولى اللي كنبدا بها. كنحيد الشحمه وكنمشي نحطها نشفها بالطريقه المغربيه اللي معهوده. احنا حيدنا الشحمه، حيدنا المسيرنات، حيدنا سميتو، حيدنا المعده. غتبقى ليا الكبد غيبقى يبان ليا واضح. الكبد كنمشي للمراره وكنحيد هذيك المراره غير بالتي هي احسن، لان الا مشات تفقسات كون عارف بان داك اللحم كله مشى سميتو مشات هذا الطعم ديالو. نعم. دونك اغلبيه ديك المراره كيهزوها الناس كيقطعوها باللين وكتلصق حتى الاخر، يعني كتكون اخر حاجه كترمى. صح. حتى لهنا مزيان. دونك غنمشيو للشوا صافي وصلنا للبولفاف. اكيد مازال نرجعوا لكم المستمعين والمستمعات. الحولي هو التخوى كامل من الداخل ديالو والمسائل كلها. الناس ديال الكبده عطيناهم الكبده باش يلا يقادوها، الشحمه نشرات، المراره تحيد حتى هي. ودائما قلنا نردوا البال بالقضيه ديال المراره، ما خاصهاش تقطر يعني على الخروف ديالنا. شنو المسائل الاخرى اللي قبل ندوزو لها؟ من بعد كنخليو الخروف كما كيقولوا يسقطر، وكنخليوه على الاقل حتى هو 24 ساعه، لان عنده واحد كما كيقولوا واحد تفسير علمي في هذا الامر هذا. كل ما خليتي الخروف يتقطر مزيان كتهبط واحد الماده اللي كيتم دابا التقييس ديالها بوسائل هذا، وبينات هذه الماده على اساس انه الخروف الا خليناه مده ديال تقريبا فوق 18 ساعه كيولي صالح للاكل، واحسن انه الا خلينا 24 ساعه هذا ماشي بحال هذوك اللي كياخذوا الكتاف ولا كياخذوا على حسب العدد ديالهم. خطا كبير، لان لا ليغور مورتيس ديالو كتكون طالعه يعني، وباش انه يكون مهيئ للهضم وداك الشيء كيكون شيئا ما عسير. لما كتخليه مده ديال 24 ساعه انا داك كتولي عندك الامكانيه باش انك تاكل داك اللحم في الطري وفتي وبدون مشاكل. نعم. واللحم ديالي في الوقيته اللي غتبغي ناكلو غادي نقردو ونحاول انني نشوف الوزن ديالي مضروب في جوج. الوزن ديالي مثلا كان وزن 80 كيلو، عندي محتاج 160 غرام ديال اللحم. فماشي انا كنحتاج 160 غرام وغناكل نص كيلو او لا ناكل بوحدي كيلو ديال اللحم. هذا غيولي عندي فيه مشاكل بعديه، يا اما
الطرف ديال داك اللحم غيبقى يدخل ليا الدوره الداليه ويخلق ليا مشاكل تسممات، او لا غتزاد ليا دهون في الجسم ديالي، او لا غيخرج الحشاكم لي طواليت وغنولي في كلتا الثلاث حالات غير مستفيد من داك اللحم. فناكل الوزن اللي خصني. حنا كنا خمسه الناس في العائله مثلا بخمسه مينا كانوا وزنوا 500 كيلو، غنضربها بجوج غيخصنا كيلو لينا كاملين، وهذاك الكيلو غنديرو في دي ساشي اون كوطون بالقطن، وعاد كنغلفوا بسميتو بالساشيه ديال البلاستيك وكنحطهم يعني وحده اختها، ومن بعدين ونخلي الهواء ديال الثلاجه كيدور عليهم، وكل ما دار عليهم الهواء ديال الثلاجه كل ما كنعطيش الامكانيه للميكروبات انها تولد وتغير لي في اللون ديال الخروف ديالي، وتغير لي في اللون في الطعم ديال اللحم ديالي، وبالتالي ممكن انني نحافظ عليه في الثلاجه حتى المده ديال اسبوع وانا مهني بدون مشاكل. وإلا كنت باغي ندير في الكونجيلاتور احنا يعني ممكن ان ذاك الخروف يبقى صالح الى غايه 6 شهور. فوق 6 شهور ما كيبقاش خروف، فوق 6 شهور ما كيبقاش عنده قيمه غذائيه. وبالتالي كاينين بعض الناس، انا غنرجع معاك غنخليو شويه الوقت بطبيعه الحال باش اننا نتكلموا. قلتي بغيتي تتكلم على الشيء او الشويه، يعني وبغيتي تتكلم على التخزين ديال الخروف في الكونجيلاتور. غنتكلموا على كاين بزاف الناس اللي كيكونوا العائلات ديالهم ماشي بالمغرب، دونك كيبغيو يذوقوا هما الخروف ديال العيد كيبقى حتى العام. غنشوفوا هذه المساله صحيه ولا غير صحيه، يعني هذه بالتجربه كيبقى حتى الان. غناخذوا هذا الشيء كامل نشوفوا الصحه ديال رفقتك بروفيسور محمد وحسين وكل المستمعين والمستمعات. مازال برفقتنا البروفيسور محمد وحسين اللي هو اخصائي في التغذيه كذلك. شفنا الخروف، شفنا ان خاصو يستقطر تقريبا واحد 18 ساعه على الاقل. هذه بزاف الناس كيديروا هذه العاده، ما عدا بعض الناس اللي عادتهم انهم ضروري خاصهم يا اما يفوروا على الراس يا اما الكتف. يعني هذه عادات مغربيه متاصله مجدره، يعني ما عندناش كيفاش نديروا لها. هنا لا غد ليه الانسان ملي كيمشي كيفصل، كاين اللي كيمشي يديه للجزار باش كيفصلوا، كاين السيدات اللي لحد الان الله يخلي لهم الصحه ديالهم، وبعض الرجال كذلك اللي كيفصلوا هما راسهم على حسب الكميات. كتعرف شنو اللي غتصايب به جديد، اللي غتصايب به كل يعني كوطلات، كل واحد شنو غيصايب. هنا الطريقه ديال بعدا الشويه كيفاش نشويو، يعني انت قلتي لي كاينه طريقه وخاص الانسان يحترمها نمشيو لها. مرحبا. هو الكبده، وخاصه هذاك النهار اللي كيكون الاول كلشي فرحان به، ولات واحد الثقافه ديال نحيد الشحمه من الكبده. شحال هذيك كنا كنديروا كنلفوا الشحمه على الكبده، والله الا كتجي لذيذه هذيك. ما عندي ما يتسال. هو تقدر تاخذ اللحم مع الشحمه، وتقدر تاخذ يعني الدهون مع الخضروات، وما تاكلش الخبز مع الشحمه. نعم. الا درتي مثلا الشحمه مع الكبده فهي احسن هديه كتقدمها للذات ديالك. احسن هديه كتجيني الموات، يعني خاصها تكون سخونه وصافي. صح. اشنو كندير قبل ما غادي نصوب داك كما كيقولوا داك بولفاف؟ اشنو كندير؟ كنشد ديك الكبده وكنرقدها في واحد الماريناد مكونه من المعدنوس ومكونه من البصله والثوم وسكينجبير والخل ديال سكينجبير. هادو كلهم كنصوب بهم واحد لا ماريناد، وكنحط فيهم اللحم ديالي اولا الكبده ولا اي حاجه اللي بغيت ناكلها، ونرقدها فيهم مده ديال واحد 20 حتى نص ساعه. وديك الساعه 20 دقيقه حتى نص ساعه. ديك الساعه كنقردها على حسب الطريفات اللي بغيت نشوي اولا الطريفات اللي بغيت نطيب، ونقردهم ونلففهم بداك الشحمه وندخلهم سميتو للشوايه وناكل ديك الساعه. هادوك الماريناد اللي درت بوحدهم غتولي تعطيني داك اللحم دي زونتي اوكسيدون، وغتعطيني ان فيل بروتيكتور اللي غادي يحمي ليا الكبده ديالي. وحنا كنعرفوا بان الكبده الان ولا مخزون ديال واحد 12 عنصر غذائي، فيها الفيتامينات وخاصه الفيتامين او، فيتامين ا وفيتامين سي، وفيها لي باس بيريكوبيريميديك، وفيها بعض الانزيمات، وفيها واحد المجموعه ديال الامور اللي لما كتدخل الجسم ديال الانسان كتفيدو، عوض اننا لما كنلفوها عاوتاني بديك الشحمه كنخليو هذوك العناصر الغذائيه ما كتحرقش، وكتولي ديك الشحمه كتلعب دور ديال انها كتحمي الكبده ما تفقدش العناصر ديالها. وديك الشحمه كذلك لما كتدخل كتعطيني لو بون كوليسترول، اللي من خلال داك البون كوليسترول غادي نصوب منه الهرمونات اللي انا محتاج ليها. مثلا اللي سميتو الادرينالين، لا نوغادرينالين، كذا كذا كذا. وكنقول كيجيو كيقول لك ودي راه الشحمه ما بقاتش صالحه. لا،
الشحمه جد مهمه مع البروتينات. الشحمه جد مهمه مع اللحم. الانسان ياكل القياس ديما يعني، وهذه هو كل حاجه. الماء الا فرط فيه الانسان راه كيكون له انعكاسات سلبيه. حنا كنقولوا دائما الاكل يجب ان يكون بمقدار. وشنو هو الاكل بمقدار؟ بالنسبه للبروتينات كل كيلو مني كيحتاج لجوج ديال الغرام. فيا 80 كيلو نقدر نمشي حتى ل 160 غرام. في حنا داك النهار ديال الكبده شحال كناكلوا قطيب، يلا كيجي قطيب ولا جوج قطبات كاع، شنو هي فين وصلتي ل 160 غرام؟ بعيد على 160 غرام. كولا سيدي الشوا تهلا في راسك وشو. ومحتاج كذلك سميتو محتاج الغرام ديال الدهون في كل كيلو ديالي. شاف فيا 80 كيلو كندير 80 غرام، واش غناكل انا 80 غرام كامله في داك التلفيفه؟ ابدا. وبالتالي كنلقى راسي بانني واكل اللحم ديالي اللي محتاج بدون مستفيد منه، يعني مستفيد منه من العناصر الغذائيه بدون ما تكون لها تاثير على الصحه ديالي. ارجع معك للخل ديال السكنجبير. قلتي لي خل السكنجبير نعم كاين متواجد او الناس يا كاين موجود في السوق. حيت انا كنعرف الخل العادي ولا الخل حتى ما كانش يدير الخل ديال التفاح. هادو بالنسبه للناس اللي عندهم مي الخل ديال هذاك لحقاش فيه الجنجيرول اللي كيلعبوا دور ديال سميتو لا سيكوريتي في الجهاز الهضمي. هادشي علاش كنقول بالضبط الخل ديال السكنجبير. مي سينو لما لقاوش ياخذوا الخل ديال التفاح. الناس اللي ما غيديروش هاد لا ماريناد بالنسبه للكبده، انا كنهضر بالنسبه للحم خدينا معاك العام اللي فات وبزاف الناس جربوها واستحسنوها كذلك وقالوا انها فريمون على الهضم وغيرها. هنا الناس اللي غياخذوا الكبده بالطريقه العاديه ديالنا ديال اننا كتغسل وتنشف وكتشوى بوحديتها بلا ملحه بلا كمون بلا حتى شي حاجه، من بعد كتقطع كترش على الملح الكمون اللي بزار. هذه واش طريقه هي ماشي سليمه؟ لا سليمة. او لا يعني بحال حيت كناخذوا غير هذه بحال كنقولوا كنزيدوا عليها نكهات وكنزيدوا على عناصر اخرى مغذيه اللي غتعزز داك العناصر المغذيه اللي كاينه اصلا في الكبده. نعم. فهذا الشيء علاش كنقولوا زيدوا هذا حتى سبحان الله يقدر يكون هناك لحقاش فاش قلنا الثومه والبصله راه حطينا فيه دي زونتيبيوتيك ودي زونتي اوكسيدون باش الا كان سبحان الله هرب ليا شي ميكروب تمايا كندير هاد لي زونتيبيوتيك ولي زونتي اوكسيدون كيعاونوا على اساس اننا يحيدوا ليا ما هي جذاعات حره ويحيدوا ليا ما هو ميكروبات. هنا دابا درنا بالفاف غيرها. شنو هي المساله الاخرى اللي خاصنا نردوا لها البال دائما في حوليد العيد؟ كما قلت لكم اليدين ديال الانسان قبل ما يوجد يعرف بانه غادي يوكل راسه وغيوكل الامه ديال سيدنا محمد. فدائما الانسان يحافظ على كما كيقولوا على نظافه اليدين مغسولين، المواد باش غنخدم مغسولين، سميتو الاناء اللي غادي نحط فيه داك اللحم يكون مغسول، المحيط اللي غادي نخدم فيه يكون نقي. هذه الامور كلها كتسمى الموجبات الاساسيه للحصول على نظافه جيده. نعم. ولما غنكون في هاد لي كونديسيون هادو كون على اليقين زائد هاد الاحتياطات اللي درنا ديال لا مارينات غنكون راسي وجدت راسي انني ناكل لحم ليس فقط غذائي بل سيكون باذن الله لحم طبي صحي كذلك يدخل وغد يعالج واحد المجموعه ديال الامور في الجسم ديال الانسان. مشيو للدواره او للكرشه اللي بزاف الناس اللي كياخذوها يعني في الغداء ديالهم او في العشاء، يعني من الثقافات اللي كاينه في الطبخ ديالنا المغربي. ورد البال الوقت دونك الكرشه كيفاش هي تنظيفها، كيفاش يمكن لنا ناخذوها، شنو الطريقه المثلى؟ الكرشه هو انه من الاحسن يدوز عليها الماء، ما نديروهاش في السطل ونقيوها. الكرشه خاصها تغسل منها الروبيني مباشره للروبيني. كل ما كان عليها داك لو كوروندو كل ما كيرمي داكشي كله يمشي للخارج. لما كديرها في السطل راه معظم الميكروبات كتبقى في داك الماء ديال السطل وكتجي وكتسالي في الاخر كتلقى راسك بانك مشيتي بحال راك نقيتي وغسلتي وراك ما نقيتي ما غسلتي. نعم. باقي الميكروبات لاصقين في داك الماء وباقي داك الكبده الا ما تشواتش مزيان ولا ما تقلاتش مزيان ممكن دير ليا اسهال من بعد. نعم. ما ناكل يعني كلشي من النظافه، كل شيء كيرجع الاصل ديالو الى النظافه. فكل ما نقيتها كل ما غتكون النتيجه ديال ان الكرشه ديالي نقيه وما تقدرش تكون لها انعكاسات سلبيه على الصحه ديالي. ثانيا لما كاين الناس عاوتاني كيقول لك اودي بانه اشنو هي الطريقه اللي غناكل بها يعني واش ديك الطريقه باش كنطيبوا الكرشه صحيه ولا غير صحيه؟ طريقه جد مهمه. ديك التقليه اللي كنصاوبوا طريقه جد مهمه الله يعطي الصحه اللي اول واحد فكر انه يصاوب التقليه المغاربه. فعجيبه من الناحيه الغذائيه ومن ناحيه كما قلتي الصحيه جد مهمه. الشيء اللي خصنا نراعيو ليه وهو السلامه الصحيه، النظافه يعني. قبل ما ناكل داك الشيء. ثم كاين عاوتاني اشياء اخرى اللي هي القديد
اييه بغيت سولتيني قبيله الناس اللي كيجيو من الخارج بغينا نخليو لهم شي حاجه، راه الا كانوا غيجيو فوق 6 شهور راه ما كاين لا هديه ولا هم يحزنون. ولكن الا كانوا اللحم ما خاصوش يفوت 6 شهور في الكونجيلاتور ياك، والقديد ممكن يمشي حتى العام وشهرين، بمعنى 14 شهر كيبقى كيحافظ على القيمه الغذائيه ديالو. بحال المجبنه اللي كتصيب كيصيبوا بزاف د المناطق، بحال الخليع حتى هو، داك اللحم هادو كلهم كيحافظوا على المكونات الغذائيه ديالهم الى غايه سبحان الله حتى كتبقى حتى 14 شهر. فهاد الامور هذه الكرداس يبقى ولا لا؟ الكرداس هو يبقى ماشي مشكل. كتفكر شنو هو؟ كنقول شنو هو الكرداس كيبقى حتى هو. هادو كلهم اشياء اللي ممكن انها كتحافظ على العناصر الغذائيه ديالها، وسبحان الله ما كتبقاش. والطريقه باش كانوا كيصاوبوها الامهات ديالنا والجداوات ديالنا عجيبه جدا، عندها حقيقه علميه لا تتصور. لما كتشرحها راه كتحيد الماء، وعلاش كتزيد الملحه؟ الماء بواحد العامل فيزيائي، الماء كيخرج بالملحه، والماء كيخرج كيتقاس مع الشمس كتيفابوري، وكتجي كتلقى بان الكبده ديك القديده ولات خاليه من الماء. وجعلنا من الماء كل شيء حي، فلما كنحيدوا الماء ما كنعطيوش الامكانيه للحياه للميكروبات، وكيولي داك اللحم مستعد انه يبقى معايا الى غايه انني نديرو في عيد في عاشوراء وناخذوا في ذاك اليوم ديال القديده. متابع وحنا مغاربه. اولا هكا كنكونوا تكلمنا على الخروف بصفه عامه، يعني شنو النقط اللي شحال هذه ما شرناش لها، وشنو النقط ذكرنا بها كذلك. مشكور بزاف بروفيسور محمد أحسين اللي انت اخصائي في التغذيه كذلك. عواشه مبروك دابا كنقولها لك، وعطله سعيده كذلك ليك، وان شاء الله نتلاقاو قريبا على شله دائما على شده. مشكورين كل مستمع ومستمعات.